السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غادي نشوفو هنا لو بروميي كور دو لا فيزيك في البروغرام ديال دوزيام باك اللي هو لي زوند ميكانيك بروغريسيف، اي الموجات الميكانيكية المتوالية. فاش كتسمع مصطلح ديال الموجات بيان سور كاين بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي زوند. دونك اول اكزامبل كيقدر يجيك في البال هو الموجات ديال الشاطئ، هي ديال البحر. كاين كذلك مثلا بوغ اون كورد، يعني شديت مثلا واحد الحبل وهزيتي ديك الاكستريميتي ديالو عاودتي حطيتيها، دونك كتكريا لك اون اوند يعني موجه. كتسمع عاوتاني المصطلح ديال الموجات الصوتيه اي لي زوند سونور. كاين كذلك الموجات ديال الزلزال يعني ترومبلومون دو تير. دونك المشكل او الصعوبه اللي كيلقاوها التلاميذ في هاد لو كور هذا هو التصور ديال داك لو فينومين. ما كيكونش مشكل في التطبيق ديال العلاقه ولا شي حاجه، لا تيكون المشكل في التصور ديال داك لو فينومين اندولاتوار. الوغ قبل ما نشوفو لا ديفينيسيون غادي نمشيو نشوفو واحد لا سيمولاسيون، ومن تما غادي نحاولو نبنيو لا ديفينيسيون ديالنا. الوغ عندي هنايا دونك غنحاول نشوفو ليكزامبل ديال اون كورد، ومادام يعني نفس هادشي اللي غنقولو كيطبق في اي بلاصه. الوغ عندي هنا اون كورد est modélisée par un ensemble des points pour qu'on puisse comprendre ce que se passe au niveau de la corde. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد ليكستريميتي ديال لا كورد وغادي ندير لها ان موفمون اون هو بوي اون با، يعني غادي نطلع الفوق وغادي نهبطها. دونك اش كتلاحظوا ظهور واحد الشكل au niveau de la corde. Donc je vais refaire le mouvement de la pose. Donc كيف كتلاحظوا ان لا كورد ما بقاتش في لا فورم ديالها الاصليه، بحيث ان لا فورم اوريجينال دو لا كورد هي كانت اوريزونتال يعني افقيه. دابا لا، كنلاحظوا ظهور واحد لا فيغور غريبه على لا كورد. Donc on dit que la corde a été déformée. Donc il y a l'apparition d'une déformation. Alors on dit une perturbation، يعني ظهور ديال واحد التشوه. وكيف كتلاحظوا هنايا ان هذا ديفورماسيون ني با ستابل، كنلاحظوا انها كتحرك يعني elle occupe toutes les positions sur la corde، يعني كتحتل جميع المواضع. alors cette perturbation on dit qu'elle se propage، يعني كتنتشر على طول الحبل. donc cette perturbation se propage le long de la corde. donc من هنا كنقدروا يعني نعطيو une définition ديال l'onde mécanique. donc c'est quoi une onde mécanique؟ donc c'est le phénomène ou c'est une perturbation، يعني c'est une perturbation اللي هي هذه. donc هاد perturbation مالها؟ donc c'est une perturbation qui se propage، يعني اللي كتنتشر. donc c'est une perturbation qui se propage le long، المهم هنا entre parenthèses غادي نقول le long de la corde، mais pour généraliser je vais dire c'est une perturbation qui se propage dans un milieu matériel. حيت راه ما كاينش غير le long d'une corde. قلت لكم كاين بزاف ديال لي زيكزامبل، كاين دي زوند سونور، كاين السيزم. يعني مثلا بالنسبه لي زوند سونور pour se propager كيخاصهم دو لير، يعني لير سي دو لا ماتيير. المهم اون جينيرال لا ماتيير كيف كتعرفوا لا ماتيير كاين 3 ديال لي تيب د لا ماتيير، كاين سوليد وكاين الغاز وكاين ليكيد. donc les ondes sonores pour se propager nécessitent de l'air، يعني c'est de la matière، c'est un milieu matériel. les ondes sismiques يعني ديال الزلزال كينتشروا في الارض، donc c'est de la matière، donc c'est un milieu matériel. هنا l'exemple de la corde. donc هاد l'onde هادي se propage le long de la corde، يعني c'est de la matière. donc en général une onde mécanique c'est une perturbation qui se propage
dans un milieu matériel. On a regardé comme une remarque. Je veux ajouter la règle de bien. Bon, راقبوا معايا le mouvement ديال هذا le point vert ملي غادي توصل ليه la perturbation شنو غادي يوقع ليه. دونك كتلاحظوا ان لا perturbation دابا راه وصلت لهاد لو بوين فيغ. شوفوا لو موفمون اللي غيدير. دونك هوب طلع الفوق ونزل، ولكن واش كيتا لا بوزيسيون ديالو؟ لا، كتلاحظوا انه فاش وصلتو لوند دار ان موفمون اون هو حتى هو، يعني طلع وعاود نزل، ما مشاش مع لا perturbation. دونك هنا on dit qu'il n'y a pas de transport de la matière. يعني la matière qui constitue donc le milieu ne transporte pas avec la perturbation. يعني ديك المادة المكونة للوسط ما كتنتقلش مع التشوه. ولكن إذا كانت يعني المادة ما كتنتقلش، شنو اللي كينتقل؟ هاد لا perturbation هادي منين جاتني؟ دونك هاد لو ترونسبور ديال لا بيرتورباسيون ما هو الا ترونسبور دو لينيرجي، حيت لو فيت ديال انني حركت هاد لو بوين فيغ، لو فيت ديال انني حركته سيتادير راني عطيتو اون انرجي. دونك هاد الانرجي هادي ما كتقتصرش فقط على هاد لو بوين. دونك كيف كتلاحظوا اون فوا كنحرك هاد لو بوين فيغ جميع لي بوين حتى هما كيبداو كيتحركوا، وحتى هما كيديروا نفس الحركه. يعني اون فوا كتوصلهم لا بيرتورباسيون يعني كيديروا ان موفمون اون هو بوي اون با وكيرجعوا لا بوزيسيون انيسيال ديالهم. Donc, pendant la propagation de l'onde mécanique, il n'y a pas transport de la matière. يعني la matière qui constitue le milieu ما كتحركش. Par contre, il y a juste transport de l'énergie. يعني كتلاحظوا ان الانرجي كتنتقل من ان بوين لان بوين، يعني جميع لي بوين ديال لو ميليو اون فوا كتوصلهم ديك لا بيرتورباسيون كيديروا ان موفمون اون هو بوي اون با وكيرجعوا لا بوزيسيون انيسيال ديالهم. دونك باش تعاودوا تشوفوا عاوتاني، دونك ركزوا معايا هاد لو بوين، هاد لو بوين فيغنيت. دونك دابا هو راه طلع الفوق وهو نازل صافي وحبس. دونك صافي لوند راه مشات، ولكن لو بوين فيغ راه بقى في لا بوزيسيون انيسيال ديالو. Alors que ça veut dire une onde mécanique? C'est le phénomène de la propagation d'une perturbation. La perturbation se propage où? Il se propage dans un milieu matériel. Donc ضروري d'avoir la matière, sinon on ne peut pas voir une onde mécanique. Donc dans un milieu matériel avec transport, sans transport de la matière. Il n'y a pas transport de la matière qui constitue le milieu, mais avec transport de l'énergie. Il y a l'énergie qui se transporte pendant la propagation de cette onde. Donc à dire la définition d'une onde mécanique. Alors on peut voir là. Donc premièrement la définition. Donc c'est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel. Donc voilà, on a besoin de la matière pour avoir une onde mécanique. Bien sûr élastique. Donc dans un milieu matériel élastique avec transport de l'énergie mais sans transport de la matière. دونك يمكن ان الطاقه فقط هي الوحيده اللي كتنتقل. باغ كونطخ الماده المكونه لذلك الوسط
ما كتنتقلش. يعني كنلاحظوا ان كل بوين كتوصل ليه لوند فقط حتى هو كيتحرك، يعني كيطلع للفوق وكيعاود يرجع للمكان الاصلي ديالو. دونك سي سا لا ديفينيسيون ديال اون اوند ميكانيك. دونك غادي نشوفو هنا كيلكو remarques ou quelques remarques اللي راهم يعني sont très intéressantes. Alors la première remarque هنايا le point où l'onde هنا بالأحرى تقول le premier point où l'onde se produit est appelé source. يعني ديك أول نقطة اللي كتنتج فيها الموجة كيتسمى لا سورس، يعني المنبع. دونك كيف لاحظتوا كانت عندي لاكورد بحال هكا مجموعة ديال لي بوين. دونك شديت هاد لو بوين هذا وطلعناه الفوق، عاد عاودنا هبطناه، يعني هذا هو اول بوين فين كرينا ديك لوند. دونك هاد لو بوين هذا هو اللي كيتسمى لا سورس اي المنبع. La deuxième remarque, chaque point du milieu refait le mouvement de la source. دونك كل نقطة من وسط الانتشار كتعاود نفس حركة المنبع. دونك كيف لاحظتوا حنا فاش في الاول فاش بغينا نحركو هاد لا سورس درنا ليها ان موفمون اون هو بوي اون با. دونك كتلاحظوا ان جميع لي بوين فاش كتوصل ليهم لوند دونك كيطلعوا عاد كيهبطوا. راه نشوفوا الا درنا العكس دابا. دونك غندير العكس، غادي هاد لا سورس هادي غادي نهبطها لتحت عاد غنطلعها. دونك ان موفمون اون با بوي اون. دونك اش كتلاحظوا شاك بوين كتوصل ليه لوند غيولي يهبط عاد غيطلع. دونك نعاودوها. دونك في هاد الحالة كتلاحظوا ان لا بيرتورباسيون راه جاية من التحت ماشي من الفوق. دونك هانتوما ندير دي موفمون يعني الياتوار. دونك كنطلع هادي الفوق كتلاحظوا ان جميع لي بوين كيبداو كيطلعوا، غنهبط هادي لتحت جميع لي بوين غادي يبداو يهبطوا. يعني chaque point du milieu de propagation refait le mouvement de la source. C'est bon? Donc هادي كانت لا remarque رقم جوج. Donc chaque point du milieu refait le mouvement de la source. دابا نجيو معايا لهنايا. دونك شوف معايا هاد لا فيغور هادي. بون اول حاجه بعدا في هاد لا فيغور شنو كنشوف لو ميليو دو بروباغاسيون، يعني الوسط التي يتم فيه انتشار هذيك الموجه. دونك بيان سور انا كنشوف الوسط كنشوف جميع لي بوين كي كونستيتيو داك لو ميليو. دونك هذيك لا فيغور اللي كتعطيني لو ميليو دو بروباغاسيون، يعني بحيث كنقدر نشوف جميع لي بوين ديال داك لو ميليو، هذيك لا فيغور اشنو كتسمى l'aspect du milieu، يعني مظهر ديال داك الوسط. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا لو ميليو ديالي هو لا كورد، دونك هذه لاسبي دو لا كورد، يعني مظهر الحبل. دونك شنو كنقصدو بهاد لاسبي ديال لاسبي دو لا كورد؟ يعني بحال الا خديت واحد يعني في ان انستون دوني
خديت اون فوتو ديال داك لو ميليو، يعني راه كرييت لوند بقات غادا جايه لهنا. اون فوا وصلت لهنا يعني فواحد لانستون دوني خديت اون فوتو. بيان سور لوند راه كملات طريقها، ولكن يعني انا باش نقدر يعني باش ندير ليتود ديال ديك لوند ميمكنش نديرها ليتود وهي كتحرك، دونك ولا بد خاصني نفيكسيها. دونك بور لا فيكسي جو برون اون فوتو فواحد لانستون bien déterminé. Donc في هاد الحالة on appelle هاد لا فيغور هادي سي لاسبي ديال لو ميليو، يعني كنقدر نشوف جميع لي بوين كي سون اون موفمون و لي بوين كي سون اون repos. الوغ هاد لا فيغور هادي كي خاصكم تعرفوا تقراوها. اش كنقصد باش نعرف نقراها؟ يعني نعرف لي بوين كي سون اون repos و لي بوين كي سون اون موفمون. دونك اذا لاحظتوا معايا مزيان دابا لا بيرتورباسيون هنا بدات من لو بوين اس، من لا سورس. هنا الاشاره جو برون واحد لاكس، يعني كيعطيني لابسيس ديال كل نقطه، يعني الافصول ديال كل نقطه. دونك جو برون مثلا لو زيرو يعني لوريجين ديال لي زابسيس هو لو بوين اس، وهنا هاد لو سميتو ديال لو بوين بي، دونك لابسيس ديالو هو اكس بي، وهذا لو بوين كيو لابسيس ديالو هو اكس كيو. سي بون. دابا كيف قلت لكم خاصني نعرف نقرا هاد لا فيغور هادي. دابا الا سولتكم في هاد لا فيغور شكون هما حاليا لي بوين كي سون اون موفمون، يعني النقط اللي راهم نورمالمون في حركه. بيان سور النقط حاليا اللي راهم في حركه هما هادو. Ce sont les points qui ont affecté par la perturbation. Donc les points اللي حاليا راهم خاصهم يتحركوا هما هاد لي بوين اللي كاينين هنايا. هادو هما لي بوين اللي خاصهم يتحركوا. دونك كيف كتلاحظوا ان هاد لا بيرتورباسيون يعني شاده ليا ان انسومبل دي بوين، c'est-à-dire شاده ليا واحد يعني il occupe une partie de la corde. Donc dès que la partie occupée par la perturbation هي هذه. Donc la partie occupée par la perturbation on l'appelle longueur d'onde. يعني ديك l'onde عندها une longueur. و c'est quoi ديك la longueur؟ هي la partie de l'onde affectée ou de la partie de la perturbation à l'RB, la partie de la corde affectée par la perturbation. Donc هذه هي la longueur d'onde. بالعربية كتسمى طول التشويه. طول التشويه. دونك شنو طول التشويه؟ هو داك الجزء من الحبل الذي تشغله الموجة. دونك هاد البارتي هادي اللي هنا على اليسار، دونك من هنا حتى لهنا هاد لي بوين سون اوروبو. علاش؟ حيت لوند قلنا بدات من اس ووصلت لهنايا. دونك هاد لي بوين هادو كاملين ils sont été dépassés par l'onde. دونك كل مادام لوند راه دازت منهم دونك راهم في حالة سكون. ils sont au repos. وهاد لي بوين هادو اللي على اليمين هادو كيتسناو النوبة ديالهم، يعني لوند عاد جاية لهاد لي بوين. دونك هاد لي بوين ils seront affectés par l'onde في لي انستون اللي جايين. Alors pour résumer, donc les points qui sont en mouvement هما هاد لي بوين هادو qui ont affecté par la perturbation، يعني اللي كاين في هاد الانترفال هذا. دونك هاد لي بوين كاملين سون حاليا في هاد الانستون ils sont en mouvement. وهاديك لا بارتي affectée par l'onde on l'appelle la longueur d'onde. إلا مثلا بغينا نحسبوها دونك pour calculer ديك la longueur d'onde غنسميها مثلا L. دونك c'est quoi ديك L؟ دونك راه هي هاد لا ديستانس هادي
يعني هي l'abscisse ديال لو بوين بي ناقص l'abscisse ديال لو بوين كيو، يعني اكس بي موان اكس كيو. و بيان سور جو في لو كالكول على حساب هنا لونيتي باش عطينا يعني اكس، مثلا كان اكس بالسنتيم دونك غنلقاها اون سنتيمتر. دونك هادي الا بغيت نحسب لا لونغور دوند. اون اوتر غومارك، دونك هنا خاصكم تعرفوا ان هاد لو بوين بي عنده واحد لو نون، دونك لو بوين بي s'appelle le front d'onde، يعني مقدمة الموجة. و le point Q s'appelle la queue d'onde، يعني مؤخرة الموجة. هاد لو فرون دوند هنا عندي يعني في هاد لانستون تي اللي خدينا فيها الصورة ديال الحبل يعني ديال لاكورد. دونك لوند وصلت لو بوين بي، يعني هذا هو لو فرون دوند. دونك حاليا هاد لو بوين بي عاد غيبدا في الحركة. دونك لو فرون دوند بصفة عامة c'est le point qui va être en mouvement à cet instant. دونك كتلاحظوا ان لو بوين بي راه مازال في لا بوزيسيون انيسيال ديالو. دونك هادشي باش ميبقاش مبرصنا. اذا لاحظتوا ان لو بوين بي راه مازال ما بدا يتحرك، باقي في لا بوزيسيون ديالو. دونك هو عاد غادي يبدا في لو موفمون. باغ كونطخ لو بوين كيو كتلاحظوا ان لو بوين كيو، دونك لو بوين كيو c'est le point où la perturbation se termine. Donc une fois تيكون un point في لا كو ديال لوند، يعني في مؤخرة الموجة، في هاد الحالة تنقولوا ان داك لو بوين راه صافي توقف عن الحركة. دونك سي لو بوين où la perturbation se termine. دونك فاش كتكون عندك واحد النقطة في مقدمة الموجة، يعني ديك النقطة في داك اللحظة بالضبط هي عاد غتبدا في الحركة ديالها، عاد غتبدا الحركة ديالها. و لو بوين في ديك اللحظة اللي تيكون في مؤخرة الموجة كيعني ان داك لو بوين صافي راه توقف عن الحركة. دونك داك لو بوين اي تاغيتي. وما بين لو فرون و لا كو كاين دي بوين كي سون او موفمون، يعني كاين بعض النقاط اللي راهم في حركة. دونك لو بوين بي عاد غادي يبدا، لو بوين كيو سي بون راه داز تو لوند، يعني كاين في لا كو ديالها راه توقف عن الحركة. ولكن هاد لي بوين اللي كاينين بيناتهم راهم حاليا في حركة. و بارفو في لي زيكزارسيس كيقول لك مثلا عطيني يعني او لا ديريكسيون دو لو سونس دو بروباغاسيون ديال هاد لا ديريكسيون دو موفمون ديال هاد لي بوين هادو. دونك غنسمي باغ اكزومبل هاد لو بوين اللي كاين هنايا غنسميه مثلا اش. دونك بغيت نعرف هاد لي بوين اونتر بي اي اش شنو هو لو موفمون اللي كيديروا في هاد لانستون بالضبط، يعني واش ils sont كيديروا ان موفمون اون هو او لا اون با. دونك عقلوا معايا واحد لا فراز مهمه. ديجا قلنا ان شاك بوين غوفي يعني لو موفمون ديال لا سورس، يعني لا سورس كتطلع وكتهبط، وحتى هادي عقلوا معايا عليها. دونك
chaque point refait le mouvement du point précédent. يعني كل نقطة كتعاود حركة النقطة اللي كانت قبل منها. يعني كل نقطة تعيد حركة النقطة السابقة أو اللي كاينة قبل منها. كيفاش غتنفعني هاد الجملة؟ باش نعرف لو موفمون ديال شاك بوين في هاد الانترفال. دونك لاحظوا معايا هنايا هاد البوين هاد البوين نورمالمون في الاول فين كان؟ راه كان هنا ياك. شنو وقع لي دابا؟ كنلاحظوا انه طلع، يعني راه تهز واحد شويه، تهز نحو الاعلى. اذا الا كان هاد البوين تهز نحو الاعلى الوغ حتى لو بوين بي غادي يدير ان موفمون اون هو، يعني حتى هو غادي يطلع، يعني غادي يدير نفس حركه النقطه اللي كانت قبل منه. سي بون. دونك دو ميم هاد لو بوين هذا عاوتاني كان هنايا، دونك حتى هو راه تهز. هاد لو بوين هذا راه كان هنايا وحتى هو راه تهز. الوغ كذلك هذا راه كان هنا وحتى هو راه طلع الفوق. دونك شاك بوين كيدير لو موفمون ديال هذاك اللي كان قبل منه. دونك لي بوين اللي كاين في هاد الانترفال هذا، دونك لي بوين اللي كاينين في الانترفال بي اش، بالنسبه لو بوين اش ما دخلش في سميتو في الانترفال. دونك لي بوين ما بين بي و اش faisant un mouvement en haut. دابا نشوفو لي بوين اللي في الانترفال الاخر، يعني اش كيو. دونك عاد نقول لكم دابا علاش انا خرجت اش هنا. عاوتاني خرجت كيو علاش؟ حيت كيو راه صافي توقفات من الحركه، مبقاتش كتحرك مازال. دونك بغيت نعرف هاد لو بوين اشنو الحركه اللي غيدير. دونك باش نعرف اشنو غيدير خاصني نشوف النقطه اللي كانت قبل منه شكي دايره. النقطه اللي قبل من اش واش جات فوق من اش ولا تحت من اش؟ بيان سور لا هوتور، دونك اش لا هوتور ديالو هي هادي، وهاد لو بوين لا هوتور ديالو هي هادي. يعني هاد لو بوين هذا جا تحت من اش، يعني راه هبط. اذا الا كان لو بوين اللي قبل اش راه هابط، اذا اش شنو خاصو يدير حتى هو؟ بيان سور اش حتى هو خاصو يهبط. سي بون. نقارن دابا هاد لو بوين مع هاد لو بوين. دونك لا هوتور ديال هاد البوين هو هذا، و لا هوتور ديال هذا هو هذا. بيان سور هاد لو بوين هذا مثلا اكس راه جا هابط على هاد لو بوين. اذا هاد لو بوين شنو خاصو يدير؟ خاصو حتى هو يهبط. دو ميم هاد لو بوين اللي سميتو اكس حتى هو خاصو يهبط. علاش؟ حيت هاد لو بوين اللي من بعدو هابط. دابا باش نشوف هذا شكون هو اللي قبل منه؟ هو كيو. شنو كنلاحظ؟ كيو كيفاش دايره؟ راه توقفات عن الحركه، يعني هابطه. اذا حتى هذا راه خاصو يهبط، يعني هذا خاصو حتى هو يولي هنايا. يعني كل بوين كياخد لا بوزيسيون ديال داك لو بوين اللي كان قبل منه. سي بون. دونك لي بوين اونتر اش كيو faisant un mouvement en bas. Donc faisons un mouvement en bas. Donc باش توضح الامور je vais prendre un exemple اخر. دونك ناخد دي بوين هنايا.
دونك دابا خديت العكس، نسمي هاد لو بوين بي وهاد لو بوين كيو. دونك هذا هو لو فرون دوند، هادي لا كور. دونك كيف قلت لكم في هاد الانستون بالضبط، يعني في هاد الانستون تي، يعني فاش خديت هاد لا فوتو ديال لا كورد، في هاد الانستون بالضبط لو بوين بي عاد غادي يبدا في لو موفمون ديالو. كيف ما قلنا قبيله، قلنا لو فرون دوند سي لو بروميير بوين كي فا كومونسي لو موفمون في هاد الانستون هذا. و لو بوين كيو يعني الي اريتي، يعني لو بوين اللي كاين في لا كور صافي راه دازتو لوند، يعني غادي توقف على الحركه. اي اونتر بي اي كيو كاين دي بوين كي سون اون موفمون. دونك هاد لي بوين هادو خاصنا نعرفوا واش هما كيطلعوا اولا كيهبطوا. دونك غنديروا نفس يعني الريزونمون اللي درنا عاد دابا. دونك ناخد نسمي هذا عاوتاني نسميه مثلا اش، ونجي نشوف دابا قارن ليا بي مع هاد لو بوين اللي قبل منه. كنلاحظوا ان هاد لو بوين هذا جا نازل على بي، اذا بي شنو خاصو يدير؟ خاصو يتبع داك لو بوين اللي قبل منه. اذا بي شنو خاصو يدير؟ اول موفمون خاصو يدير بي خاصو يهبط. دابا نقارن عاوتاني هاد البوين مع هاد البوين. دونك هاد البوين بارابور هذا كيفاش داير؟ جا نازل، اذا حتى هذا خاصو يهبط. دابا عاوتاني غنكومباري هذا مع اش. دونك اش كيفاش جات بارابور لهذا؟ جات نازله، اذا حتى هذا شنو خاصو يوقع ليه؟ خاصو ينزل. اذا لي بوين اللي كاينين في الانترفال بي اش كيديروا ان موفمون اون با، في هاد الحاله خاصهم يهبطوا. دابا نشوف الانترفال الاخر، يعني اونتر اش اي كيو. الوغ اونتر اش اي كيو، دونك باش نعرف لو موفمون اللي غيدير اش خاصني نشوف داك اللي قبل منه كيفاش داير. دونك هاد البوين هذا واش جا تحت من اش ولا فوق منه؟ دونك هاد لو بوين جا هنايا، اذا اش شنو خاصو يدير؟ خاصو يبدا يطلع. دونك اش خاصو يدير هاد لو موفمون هذا. دونك ندير هنا بالروج. دونك اش خاصو يجي لبلاصه هذا. تمام، نشوف هذا بارابور لهذا. دونك هذا كاين هنا، اذا هذا خاصو يتبعو. دونك هذا خاصو يدير ان موفمون لهاد الجهه، خاصو يطلع. نشوف هذا بارابور لهذا، دونك هذا هو خاصو يطلع. وهذا بارابور الكيو، اذا هذا خاصو يجي هنا، هو اللي غيولي يتوقف دابا عن الحركه. وهكذا. دونك هاد لي بوين اونتر اش اي كيو فيزون ان موفمون فين اون او. دونك هذا هو الريزونمون اللي كنمشي به. دونك كل نقطه تعيد حركه النقطه التي قبلها. دونك شاك بوين refait le mouvement du point qui lui précède، يعني اللي كان قبل منه. دونك الا كان داك لو بوين اللي قبل منك طالع، دونك حتى هذاك لو بوين خاصو يطلع. الا كان داك لو بوين هابط، حتى لو بوين اللي كان درس حتى هو خاصو يهبط. دونك جيسبر يكون هادشي يعني بيان كومبري. وهاد لابارتي راه سي تري انتريسونت، يعني مهم بزاف. يعني خاصك يعني تعرف تقرا داك لا فيغور اللي كتعطيك. دونك كنقصد انك خاصك تعرف تقراها، يعني خاصك تعرف في داك الانستون بالضبط لوندها فين وصلت عندي، شكون هما لي بوين اللي كيتحركوا، وشكون هما لي بوين اللي كاينين اون روبو. دونك بيان سور غادي نعاود نرجعوا لهادشي ملي غنبغيو نحسبوا لا فيتاس دو بروباغاسيون اكسيتيرا، ونشوفوا كذلك دي اكزامبل في لي زيكزارسيس. الوغ جيسبر يكون ترجمنا مزيان، ونمشيو نكملوا لو كور ديالنا. الوغ كيف قلت لكم هنا دابا قلت لكم ان شاك بوين دو ميليو ريفي لو موفمون دو لا سورس، اولا كذلك شاك بوين دو ميليو ريفي لو موفمون دو بوين كي لوي بريسيد، اللي جا قبل منه. هضرت لكم على longueur de perturbation. Donc la partie de la corde affectée par la perturbation possède une longueur، يعني عندها واحد الطول، وداك الطول on appelle longueur de perturbation. يعني ديك البارتي التي تشغلها الموجة من الحبل، دونك عندها اون لونغور اللي هي هذه، اللي كتسمى لونغور دو بيرتورباسيون، هي طول التشويه.
D'abord, la dernière remarque, lorsqu'un point est affecté par l'onde, devient en mouvement. يعني كيف كتلاحظوا أن كل نقطة كتوصلها الموجة تصبح في حركة، يعني سواء أنك تطلع وتهبط أو كتهبط وتطلع على حساب. دونك خلال ديك الحركة راه النقطة كتستغرق واحد المدة. هذيك المدة المستغرقة أثناء الحركة تسمى بمدة التشويه. Donc cette durée est dite durée de perturbation. Alors lorsqu'un point est affecté par l'onde, devient en mouvement. Donc cette durée, la durée de mouvement, est dite durée de perturbation. يعني باش داك لو بوين يطلع ويعاود ينزل، دونك كيستغرق واحد لا دوغي نسمي مثلا دلتا تي بي، يعني لا دوغي دو بيرتورباسيون. دونك هاد لي رومارك هادو ولا بد خاصهم يكونوا يعني مفهومين. وإلا كان شي تساؤل راه بيان سور خليو لنا يعني الأسئلة ديالكم في لي كومونتير. Alors, on passe d'abord نشوفوا les types ديال les ondes mécaniques. Donc, les ondes mécaniques, il y a deux types. Donc, on distingue des ondes transversales et des ondes longitudinales. Donc, je vois une onde transversale. Donc, une onde est dite transversale si la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. Maintenant, direction de propagation et direction de perturbation. Donc, je vous mets là. Donc, مثلا هذا l'aspect ديال لو ميليو في واحد الانستون تي 1، وإلا ناخذ مثلا في واحد ليماج في واحد الانستون تي 2، يعني غتكون لوند مثلا وصلت لهنايا، هذا في الانستون تي 2. دونك كيف كتلاحظوا ان لوند كانت هنايا ولات هنايا، يعني لا ديريكسيون دو بروباغاسيون، يعني لوند سو بروباج في هاد لا ديريكسيون هادي. دونك هادي هي ديريكسيون de propagation. D'abord, on chauffe la direction de perturbation. Donc la direction de perturbation, c'est le mouvement qui donne les points face que توصل لهم l'onde. Donc là, tu معايا la perturbation هي هذه la perturbation ديالنا. Donc هذه هي la perturbation ديالنا. Alors كيف كتلاحظوا معايا la perturbation فين كاينه؟ كاينه الفوق، يعني جميع لي بوين مهزوزين للفوق. دابا هنايا دونك لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون راها هاد الجهه، يعني فيرتيكال. دونك هادي سي اون ديريكسيون كي اوريزونتال يعني افقيه، ولا ديريكسيون دو بيرتورباسيون اي فيرتيكال اي عموديه. الوغ الا قارنت بين هادي وهادي كيفاش غنلقاهم؟ غنلقاهم متعامدين، يعني elles sont perpendiculaires. دونك هادي اللي بالخضر direction de perturbation. Alors la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. Donc هذا هو المعنى ديال une onde transversale. Donc une onde est transversale si la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. Donc comme exemple une onde transversale, كاين l'exemple اللي شفنا دابا ديال la corde. Donc une onde le long d'une corde. وكاين un autre exemple نوري لكم دابا، une onde sur la surface de l'eau. فاش مثلا كتشد واحد مثلا الصال ديال الماء ولا بانيو وكترمي فيه شي حجره، شنو كتشوف من الفوق؟ كتشوف دي سيركل. ولكن وكتلاحظ ان دوك لي سيركل يعني لا سيرفاس ديال لو هي هادي،
كتلاحظ ان دوك لي صيغ يعني خارجين واحد شويه، يعني على هذا الشكل هذا. دونك الا درنا واحد الشوفه يعني من الجنب من هنا، شنو كنلاحظوا؟ عندي لو ميليو هو هذا، وهي لوند. دونك باش نمثلها باش تبان كبيره، دونك هي على هذا الشكل. يعني لوند سو بروباج لهاد الجي، لا ديريكسيون دو بروباغاسيون، ولا بيرتورباسيون ها هي. يعني la perturbation بحال هكا. Donc la propagation est horizontale, se propage horizontalement, ولكن la perturbation راها verticale. Donc هادو ils sont perpendiculaires. Donc كاين la surface de l'eau. كنمحي هادي هنا. كاين كذلك la surface de l'eau. Donc ce sont deux ondes qui sont transversales. يعني بالعربية transversale يعني موجة مستعرضة. donc موجة مستعرضة هي موجة على طول الحبل وموجة على سطح الماء. دابا غادي نشوفو النوع الثاني ديال الموجات. donc une onde longitudinale. longitudinale يعني موجة طولية. donc فوقاش كنقولو une onde est longitudinale. donc une onde est dite longitudinale si la direction de propagation est parallèle à la direction de perturbation. donc موجة طولية إذا كان اتجاه الانتشار يوازي اتجاه التشويه. donc نشوفو quelques exemples. donc ما بين les exemples اللي كاين une onde le long d'un ressort يعني على طول النابض. donc كناخذ واحد النابض يعني في ليطا نورمال ديالو، يعني هاد لاسبيغ او هاد اللفات ديال النابض بيناتهم واحد المسافات يعني متقايسه. شنو كنجيو نديرو حنايا؟ كنشدو واحد مجموعه من اللفات وكنديرو لهم اون كومبريسيون، يعني كنجمعوهم مع بعضياتهم وكنطلق. شنو كنلاحظ ان ديك لا بيرتورباسيون كتنتشر على طول هاد النابض. دونك ليكزامبل اللي عندي هو كالتالي. دونك كيف كتلاحظوا ان هانتوما شوف معايا لا بيرتورباسيون كانت في الاول هنايا ياك، شويه هي ولات هنا، شويه هي ولات هنا، شويه ولات هنايا. يعني لا بيرتورباسيون سو بروباج لهاد الجهه. دونك هذه لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. دونك ديريكسيون de propagation. دابا راه نشوفو لا بيرتورباسيون. دونك لا بيرتورباسيون اللي كندير انا شنو هي؟ كنشد هاد اللفات هادو وكنلاقيهم مع بعضياتهم، يعني كندير جو في اون كومبريسيون ديال دوك لي سبير، يعني كنطبق واحد لا فورس لهاد الشيء و اون فورس لهاد الشيء، يعني كيتجمعوا مع بعضياتهم. دونك لا بيرتورباسيون كتلاحظوا ان كيفاش دايره راها حتى هي horizontale. donc la propagation est horizontale ou la perturbation حتى هي est horizontale. donc هذه direction de perturbation. يعني donc هادو في الحالة هذه donc دوك اللفات مثلا 4 ديال لي سبيغ جمعتهم مع بعضياتهم والاخرين راهم باقيين في ليطا نورمال. دونك لو في ديال ان يعني كحس هذه لهنا وهذه لهنايا يعني التشوه بطريقه افقيه. دونك لا ديريكسيون دو بروباغاسيون هوريزونتال، لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون حتى هي هوريزونتال. دونك elles sont parallèles. direction de perturbation. Donc ما بين les ondes longitudinales اللي كاين une onde يعني le long d'un ressort وكاين une autre onde c'est l'onde sonore يعني الموجة الصوتية. alors قبل ما نشوفوا l'exemple غادي نخليكم مع une simulation باش تشوفوا comment le son
se propage dans l'air. Donc, je vois comment le son se propage. Donc, les particules de l'air. Attention, شحال من واحد كيحسب ليه يعني فاش كيسمع 1 مليون ماتيريال كيحسب ليه 1 مليون ماتيريال يعني واحد الوسط ملموس. لا 1 مليون ماتيريال c'est un milieu constitué de la matière. يعني l'air هو c'est un milieu matériel. يعني شحال من واحد كيقول ان يعني صافي غير يعني ما كنقدرش مثلا نقيس l'air كيعتبر l'air يعني c'est pas un milieu matériel. Attention, l'air c'est un milieu matériel. Donc كاين milieu matériel وكاين يعني le contraire ديالو هو le vide. Donc dans le vide on peut pas avoir يعني en général une onde mécanique. يعني إلا كان يعني l'air كتعتبروا لو فيد يعني راه امبوسيبل نتواصلوا بيناتنا. يعني الا هضرتي مع شي حد راه ما غيسمعكش. علاش؟ حيت باش داك الانسان يقدر يسمعك خاص داك الصوت خاص واحد لو موين بينك وبينه. دونك داك لو موين اللي كينقل ديك الانرجي راه هو l'air. دونك كيف كتشوفوا عندي هنا لي بارتيكول و بيان سور راه لي بارتيكول ne sont pas يعني في l'air ne sont pas fixes يعني يديروا des mouvements. D'abord je vais produire le son. ونشوفوا و بيان سور كتلاحظوا عندي هنا des particules colorées en rouge pour bien distinguer داك le mouvement كيفاش داير. Donc je vais produire le son. دونك شنو كتلاحظوا؟ ركزوا معايا على هاد لا بارتيكول هادي شنو لو موفمون اللي غدير. دونك كتلاحظوا ان ديك لا بارتيكول فاش وصل ليها لو سون دارت ان موفمون دو فا اي في يعني ان موفمون ا دغوات و ا غوش بوي رجعت لا بوزيسيون اللي كانت فيها. يعني pendant la propagation de le son يعني la matière ne se transporte pas يعني كتبقى في l'état ديالها. يعني bien sûr كدير un mouvement de va et vient ملي كتوصل la perturbation بحال الشكل ديال la corde. يعني un point lorsqu'il est affecté par la perturbation كيدير un mouvement de va et vient يعني كيطلع وكيعاود يهبط ولكن ما كيمشيش مع la perturbation. seulement l'énergie هي اللي كتمشي اللي كتنتقل. دونك لاحظوا معايا دابا ندير لو مودلون. دونك شوفوا معايا درت بوز بوندون لا بروباغاسيون ديال لو سون. شنو كتلاحظوا يعني كاين دي زون عندي تجمع ديال لي بارتيكول وكاين دي زون اللي راهم خاويين. دونك كوم ça se fait la propagation de le son يعني par compression et dilatation des couches de l'air. يعني كتلاحظوا هنا عندي تجمع ديال لي بارتيكول ولكن هنا ما كاينش. كذلك في هاد لا بارتي هادي كاين تجمع هنا ما كاينش. دو ميم هنا كاين تجمع ديال لي بارتيكول وهنا ما كاينش اي etc. Donc بهاد لا فاصون هادي le son peut se propager dans l'air. وعلاش قلنا ان لو son est une onde longitudinale. donc خذوا معايا une direction يعني مثلا la direction هي هذه ياك. bon نتسناو ان لوند ثم je vais créer le son من جديد وشوفوا la direction de perturbation ديال هاد لو بوين روج. دونك غناخد لا ديريكسيون اوريزونتال يعني هاد الشيء وشوفوا هاد لو بوين كيفاش غيدير comment il va se réagir. دونك كتلاحظوا انه هو كحاز اليمين وعاود رجع لليسار. يعني لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون ديال داك لو بوين حتى هي كانت اوريزونتال c'est-à-dire
la direction de propagation et la direction de perturbation, ils sont parallèles. Donc, on peut dire que l'onde sonore, c'est une onde qui est longitudinale. Donc, on rejoint notre cours. Donc, l'onde sonore, c'est une onde longitudinale. Alors, كيف تشوفوا هنايا كاين في المنطقة اللي مجموع فيها les particules كتسمى لا زون ديال لا بريسيون، يعني les molécules ديال l'air se rapprochent، وهنا c'est la dépression، يعني les molécules d'air s'éloignent، يعني كيبعدوا على بعضياتهم. دونك كاين مناطق اللي فيهم تجمع وكاين دي زون اللي ما فيهمش تجمع. Donc, le rapprochement et l'éloignement des molécules de l'air. Donc, comme une onde longitudinale, nous avons l'onde le long du ressort ou le son, l'onde sonore. D'abord, troisièmement, il y a la propriété d'une onde mécanique. Et je vois la direction de propagation. Donc, en général, à partir de la source, lorsqu'on crée des ondes à partir de la source, on observe qu'elle a le pouvoir de se propager dans toutes les directions permises. يعني الموجة عندها قدرة أنها تنتشر في جميع الاتجاهات المتاحة لها. دونك أي اتجاه شفتو يعني ممكن أنها تنتشر فيه كتمشي فيه، ما عندهاش مشكل. يعني l'onde mécanique se propage dans toutes les directions permises، يعني تنتشر في جميع الاتجاهات المتاحة لها. Donc, on distingue trois les directions. Donc, on distingue. Donc, 3.1, on parle d'une onde unidimensionnelle. Donc, uni, il y a واحد. Donc, موجة أحادية البعد. موجة أحادية البعد بمعناها يعني موجة كتنتشر فقط في اتجاه واحد. Donc, c'est une onde qui se propage suivant une droite. يعني كتمشي في واحد الاتجاه مستقيم. يعني ما كتمشي لهاد الجهة، ما كتمشي لهاد الجهة، ما كتطلع ما كتهبط، كتمشي هكا. دونك ما بين لي زوند اللي لاحظنا انهم كينتشروا في سويفون يعني سويفون اون دروات، كاين لاكورد، يعني عندك لاكورد هي هذه. دونك لوند غادي تمشي غير في الاتجاه اللي كاينه فيه لاكورد. دونك لوند غادا في هذا الاتجاه هذا. دو ميم بور لو ريسور. دونك لا بيرتورباسيون غتمشي في هذا الاتجاه هذا. دونك غتمشي في اتجاه واحد. دونك هادي سي اون اوند اونيديمونسيونيل، يعني سي اون اوند كي سو بروباج سويفون اون دروات. دونك اون اوند اونيديمونسيونيل كاين لو ريسور كاين لاكورد. دابا نشوفو لوند بي ديمونسيونيل. اون اوند بي ديمونسيونيل يعني كتمشي في جوج ديال لي ديريكسيون، يعني كتنتشر سويفون ان بلان او دون ان بلان. وكمثال على لوند اللي كتنتشر في ان بلان، كاين هي لوند سور لا سيرفاس دو لو. دونك كيف قلت لكم فاش كتمثل واحد السطل ديال الماء اولا مثلا ان باسان على الشكل هذا، وغادي نرمي فيه مثلا واحد الحجره ولا شي حاجه، كنلاحظ دي سيركل. يعني لوند كتمشي في هاد لا ديريكسيون هادي، لا ديريكسيون يعني كتمشي اوريزونطالمون وكتمشي verticalement, يعني suivant جوج ديال les directions. يعني هاد l'onde هادي se propage dans le plan. Donc onde bidimensionnelle, c'est une onde qui se propage dans un plan. وهي l'onde c'est يعني l'exemple ديال هاد l'onde bidimensionnelle, c'est l'onde sur la surface de l'eau. Ou le dernier type اللي بغينا نقولو c'est l'onde tridimensionnelle. يعني موجة ثلاثية البعد. موجة ثلاثية البعد شنو هي؟ يعني اون اوند كي سو بروباج في لاسباس، يعني في جميع الاتجاهات. دونك سي اون اوند كي سو بروباج دون لاسباس. و لوند اللي هنا شفنا انها يعني كتنتشر في لاسباس كامل، سي لوند سونور.
يعني لوند سونور يعني مثلا الا كنتي نتا في داركم مثلا نتوما لتحت، مثلا الاب كيهضر مع الام ديالك وانت الفوق راه كتقدر تسمعهم. الا كان شي واحد حدا الباب راه كيسمعهم، يعني كلشي كيسمع. يعني لوند سو بروباج دون توت لي ديريكسيون او دون 3 ديال لي ديريكسيون، حيت كتعرفوا ليسباس هو 3 ديال لي ديريكسيون، يعني اكس اي و زد. وهادشي اللي كنقصدو بأون لوند تري ديمونسيونيل. دونك لوند تري ديمونسيونيل اللي عندنا شناهي؟ سي لوند سونور. دونك كاين لوند بي ديمونسيونيل يعني كتنتشر سويفون اون دروات اللي هي لوند سور لو روسور في لاكورد. كاين اونde bidimensionnelle يعني se propage dans un plan يعني في جوج ديال لي ديريكسيون. Donc c'est une onde sur la surface de l'eau. Il existe aussi une onde tridimensionnelle. C'est une onde qui se propage dans l'espace. يعني c'est une onde sonore. Alors غادي نحبسو في la première partie ديال لو كور، غنحبسو هنايا وغنكملو ان شاء الله في لا نوفيل فيديو، نكملو لا دوزيام بارتي.